الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، إن للعقيدة الإسلامية أهمية كبيرة وضرورة أكيدة، وهي الغاية الأولى لخلق الإنس والجن، ومن أجله أرسل الله رسله. وقد قال الله عز وجل: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقد قسم العلماء العقائد إلى نوعين: الأول عقيدة صحيحة جاءت بها الرسل من عند الله عز وجل، الثاني العقائد الفاسدة وهي نتاج أفكار البشر. وقد يأتي فساد العقيدة من التحريف والتبديل، كما في العقيدة اليهودية والنصرانية. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بي إلا حرم الله عليه الجنة. والعقيدة في اللغة العربية مأخوذة من العقد وهو الشد، واصطلاحا هي الأصول التي أمرنا الله باعتقادها، والتي حددها الرسول صلى الله عليه وسلم بقوله: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى. وإن الإسلام عبارة عن عقيدة وشريعة، فالعقيدة هي الجانب العلمي اليقيني من إسلامنا، والشريعة هي الجانب التكليفي في العبادات والمعاملات والحدود والاقتصاد. فلا بد من العقيدة الإسلامية الصحيحة، لأن فيها الإجابة على الأسئلة الثلاثة التي شغلت عقول البشر في القديم والحديث، وما ضلت البشرية إلا أن كانت الإجابة البشرية قاصرة فضاعت بسببها. وهذه الأسئلة هي: من أين جئنا، ولماذا جئنا، وإلى أين المصير؟ ففي إسلامنا نعلم من أين جئنا. يقول الله تعالى: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. فمصدر خلقنا هو الله. وفي عقيدة داروين ومن سار على نظريته أنها خلية هبطت من بعض الكواكب إلى الأرض صدفة، ثم نمت فكانت حيوانا رديئا في أبسط شكل، ثم تغير الحيوان وتطور على مبدأ النشوء والارتقاء فكان قردا أو كالقرد. وفي إسلامنا نعلم لماذا جئنا، فالله تعالى يقول: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. والعبادة تتضمن معرفة الله سبحانه وتعالى ومحبته والخضوع له واتباع منهجه سبحانه. وفي إسلامنا نعلم إلى أين المصير، فالله تعالى يقول: وأن إلى ربك المنتهى إن إلى ربك الرجعى. ومن الأثرات الحميدة للعقيدة الإسلامية في العبد وسلوكه: أولا التحرر من الخوف على الرزق، فصاحب العقيدة السليمة عنده اليقين بأن الرزق قد كتب وهو جنين في رحم أمه. وقد قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر
بكد رزقه وأجله. وصدق الله العظيم حيث قال: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ثانيا تحرر النفس الإنسانية من الخوف على الحياة، فصاحب العقيدة السليمة يؤمن بقول الله تعالى: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. ثالثا الصبر على الشدائد والمحن، لأنه يعلم علم اليقين: إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. رواه مسلم رحمه الله تعالى. فالعقيدة الصحيحة هي الأساس الذي يقوم عليه الدين وتصح معه الأعمال، كما قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.